الو، اي ما شاء الله ماخذه 98 بنتك، لك 104 يعني ايش قد؟ هاي مو هي تقدم على الطب، الطب يقدم عليه. ضيفنا ضيف يسمى ال number 1. انا number 1. اني جاية دا اخطب بنتكم. انت يا اختي؟ مرته جاي اخطب لك. شيرين اذا تخابر معناها شغل. عاد راح اسوي لك هذاك الريوق الطيب شلون يومية ودق ضحك. اوفني شنو المدير الجديد هذا؟ شنو؟ محصورين ساد، محصورين. انا هم بس هاي البكتيريا مشطوره وتتكاثر. المنتخب العراقي بس اللي يسوي ترند في ال social media. الله يخليك، خلينا نترزق الله. شنو، وين رايح؟ عندك حصة تدريبية للمنتخب؟ لا استاذ، عندي اعلان. هاي زينه. بيش جيت؟ بالتوك توك. شنو بالتيك توك؟ انا صعدت بمكوك قيمته مليارات ما ادري ايش قد جايني بالتيك توك. شلونك؟ شلون بيك؟ نعم. عفوا بس اوراق الدراجة. ابو دليفري. اي ابو الدليفري. يلا تريد تقتلني؟ لا، انا مو ابو الدليفري، انا ابو الدليفري. ماما، خاف ما تلقوني بالبيت، انا تزوجت. تزوجتي؟ لا، بعد ما تفيدينا، لا، يعني خلص صداقتنا انتهت. ما شنو عندك اغماء برنامج ثاني؟ اغمائيه. ما شاء الله. استاذ، فدوى عينك، خل بنيه اجت. لا، عادي، بس اعطيني حجاب مالتي اذب على راسي الحاسبة تقول لي جر منه. شخصية سياسية بارزة ومعروفة رح تموت في هذا العام. بس قبل الانتخابات. احو احو احو، انمنع العمل اساءه.